بالك نضربو، بالك نتخالفو، بالك هذا يكريتيكي في هذا، بالك هذا يضارب مع هذا، بالك هذا رايو ماشي كيما راي هذا، بصح وقت الصح كامل يد وحده. الشعب هو اللي يشري في الاكسجين، الشعب هو اللي يطفي في النيران، الشعب هو اللي كل عيد يلم تبرعات باش يفرح اليتامى، الشعب هو اللي يرفع الشعب، والشعب هو اللي واقف مع الشعب، كل واحد واقف مع خوه. نهار اللي تصرا عفسه في البلاد، نهار اللي تصرا ازمة في البلاد، الشعب واقف مع الشعب، والشعب كل واحد داير يدو في يد خوه وكامل يد وحده. ومن بعد يقول لك هذا الشعب عيان. لقيتو شعب كيما هذا وتقولوا شعب عيان. الشعب هو لو حاكم البلاد ماشي الرئيس. الرئيس قاعد غير يعزي ويبارك للناس، ماشي تأزي، ماشي تأزي، ماشي تدخل لي في التلفزيون وتأزي. واش نديرو بالتأزي ديالك؟ نوض افطن، déclarer حالة استعجالات، حالة طوارئ، حالة خرا، حالة زمر، حالة ما باش ندب انايا حندب. دير عفسه في حياتك، je sais pas، دبر راسك. كلكم راعي وكل راعي مسؤول عن رعيته. هذه هي. مادامك حبيت تكون رئيس تحمل المسؤولية وكون قد المسؤولية تاع رئيس، ماشي رئيس غير بالهضره. وماذا بيا هذا ال message يلحق، ما يقعدش غير هنايا. ويعطيكم الصحة، ويعطي الصحة لكامل les hommes اللي وقفوا، يعطي الصحة لكاع الشعب اللي وقف ودار اليد في اليد باش يطفي النيران. يعطيكم الصحة vraiment. ما تلقاش واش تهضر، والله ما تلقاش واش تهضر، parce que لحمك كيجوك كي تشوف بلادك في حاله كيما هادي، كي تشوف بلادك اللي ما كاش بلاد ما وقفناش معاها، وقفنا مع ليبيا، وقفنا مع لبنان، وقفنا مع بزاف بلدان، ومن بعد في الاخر كي طيح الجزائر واحد ما يوقف معاها، كاع يجبدوا يديهم. ربي يحفظنا، ربي يحفظنا بلادنا، وربي دائما يخلينا اليد في اليد. وكاين حاجة تانية حبيت نهضر عليها، كي كنا في الحراك الماء خيرك يا ربي، غرقوا كامل الشعب اللي كان في الحراك. الماء هذا كل يوم كاين، كل يوم كل يوم الماء ما يخلاصش. دوكا كي ولاو النيران شاعلين الماء ما كاش. هاد العفسة انا ما دخلتليش في راسي، باش تروح تكري كاميونات تاع الماء بدراهم كاين، باش الدولة تجيب الماء باش تطفي النيران ما كاش. كل عفسه يديرها الشعب، كل عفسه يديرها الشعب. الدولة هادي وقتاش تفطن؟ الرؤساء هادو ما وقتاش يفطنوا، الوزراء ندب هادو ما وقتاش يفطنوا. حبيت نفهم وقتاش تفطنوا حتى تروح البلاد، تروح البلاد. حبيت نقول لكم سمحوا لي انا، سمحوا لي على الحالة اللي شفتوني بها، سمحوا لي كنت نعيط et tout. Gardez l'énergie positive، gardez اليد في اليد، وهذا ما كان، وربي يجعل الخير، ربي يجيب لي فيها الخير. Bisous، نحبكم نموت عليكم.